يعطيكم العافية. حبيت اليوم أعمل من وصفاتي الوصفة السهلة السريعة، ما بتاخد معكم وقت كتير وفي نفس الوقت طعمها كتير طيب، وأنا شخصيا بحبها كتير. المكرونة المبكبكة على الطريقة الليبية، على أصولها بالضبط، بدون ما أضيف إلها أي إضافات تانية. زي ما الشعب الليبي بيعملها أنا رح أعملها، ومش رح أضيف عليها أي إضافات زيادة. راح تكون بسيطة جدا جدا ومش هتاخد معكم وقت كتير. أول شي مكوناتها: حطينا الزيت النباتي والبصل المفروم، وراح أحرك هلأ الزيت مع البصل على نار متوسطة. راح أضيف هون فلفل حار واحد أخضر، بيعطي نكهة طيبة كتير للمكرونة. طبعا أنا هان بعد ما سلفحت البصل مع الفلفل راح أضيف الدجاج. أنا المكرونة المبكبكة راح أعملها بالدجاج. طريقة المكرونة المبكبكة بالدجاج طعمها كتير طيب، وكمان بتنعمل باللحمة، بس بالدجاج بصراحة أطيب، وباللحمة طيبة كتير. طبعا هون الدجاج ما عملته انه مثلا حطيت عليه فلفل اسود وبهرته، لا، بغير طعم المكرونة. طبعا انتوا بتنظفوه، بتشيلوا الزفر منه بطريقتكم، بطريقة تنظيف الدجاج الطبيعية، وبتتركوه ينتقع شوية، وبعدين بتغسلوه تماما وبتضيفوهن زي ما أنا عملت. لأنه الفلفل الأسمر لو أنتوا حطيتوا على الدجاج بهارات راح يغير طعم المكرونة، بيعطيهاش الطعم المكرونة المعروفة اللي هي المكرونة الليبية. هلأ أنا طبعا بحرك، بسلفح الدجاج مع البصل والزيت حتى يعطيني اللي هو اللون الذهبي. بعد ما أعطاني اللون الذهبي ضفت هون معلقتين كبار من الطماطم الصلصة أو صلصة الطماطم. طبعا بتحركوا، بتستمروا بالتحريك حتى يندمج صلصة الطماطم مع الدجاج. والمكون الثاني اللي أنا ضفته اللي هو فلفل الشطة الحمراء بس. يعني حطينا هون طماطم وفلفل شطة، وطبعا راح أحط اللي هو منكه الماجي حسب رغبتكم. ممكن تحطوا ملح، أنا هحط الملح وأحط المنكه الماجي. وفي ناس ما بيحبوا يحطوا الماجي، مش مشكلة، هذا بيرجع لكم حسب الرغبة. وبحركهم مع بعض. بعد ما أنا حركت طبعا هون حضيف المية بكمية تغطي طبعا اللي هي سطح الدجاج، بهاي الكمية اللي انتوا شايفينها. وراح طبعا اغطيها حتى تغلي معي، وبعد ما غليت راح اترك شوية طبعا الدجاج يستوي. مش راح اخليه ينتهي، قبل ما ينتهي بشوي بضيف المكرونة. طبعا انا هان الدجاج استوى بس مش تماما. طبعا انا قبل ما يستوي تماما بدي اسقط المكرونة. ليش؟ عشان اخلي المكرونة فترة وهي بتستوي مع الدجاج بكون الدجاج استوى تماما. تمام. هلا رح اسقط المكرونة، وراح احركها بسرعة. طبعا انا لما بدي احركها لازم تكون المكرونة مجرد ما انا سقطتها بالطنجرة. بتحركوها بشكل منيح كتير، وبتتأكدوا انه قاع الطنجرة برضو انكم حركتوها صح. بهذا الشكل هي لسه نية، مش استوت، لسه نية في البداية. وقبل طبعا هذا قبل ما انتوا تغطوها. هلا انا طبعا راح اغطيها وراح اوطيها واخليها تستوي براحتها على نار هادية جدا. طبعا ما راح افتح واحرك كل شوي، لا غلط، لانه عشان ما تتكسر معي. بعد ما استوت هيك راح نقدمها بهذا الشكل. اعطتني لون كتير حلو، شايفين اللون ما احلاه. المكرونة بالدجاج بتعطيني هذا اللون. لو عملتوها باللحمة راح تعطيكم اللون أغمق شوي، لأنه طبيعة اللحمة بتعطيني اللون مع الصلصة أغمق شوي، لكن الدجاج بفتح الصلصة. وهيك صارت عنا مكرونة بالدجاج. المكرونة المبكبكة بالدجاج جاهزة للتقديم، وإن شاء الله تكون عجبتكم كتير. اعملوها وجربوها وراح تعجبكم كتير. وكمان اعملوها باللحمة بنفس الطريقة، بنفس طريقة الدجاج. وهلأ أنا بستودعكم ومع السلامة.